ظن الجاهلية. وفي نفس السياق يا جماعة، سياق الاهتمام بالبيئة المسلمة وسياق الاهتمام بالمجتمع الإسلامي والشخصيات داخل المجتمع الإسلامي بشكل مبدع جدا، تذكر فئة داخل هذا المجتمع وهي فئة المنافقين، وتبدأ آيات تفصل في الفئة دي، والفئة دي بتقول إيه وبتتصرف إزاي وجواها بتحدث نفسها إزاي، علشان الفئة المؤمنة لما تسمع هذا الكلام وتقرأ هذه الآيات تتحصن ضد هذه الفئة المنافقة. دي أول حاجة تعرفهم على طول مباشرة، لما حد يقول الجمل دي يبقى ده من المنافقين، ولما حد يقول الجمل دي يبقى شخص بيحاول يفسد المجتمع الإسلامي. وفي نفس الوقت أني أنا كمسلم أعرض نفسي وأعرض كلامي على هذا الأمر، فلو أنا حدثتني نفسي بكلام شبيه بهذا الكلام يبقى لا، وقف عندك بقى، لأن كده أنت بتقترب لمنطقة خطر، وإن هذا الكلام لا يجوز أنك تقترب منه، وده أمر نفاق بيظهر في قلبك، حاربه من دلوقتي، وقف الفتنة في أولها. شايفين يا جماعة حتى الفتن اللي داخل قلوب الناس، يعني شوفوا حضراتكم الآيات، يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. شايفين يا جماعة، شايفين اطلاع الله عز وجل، وإن في ناس بتخفي شيء في أنفسها الله عز وجل مطلع عليها وبيظهرها. يقولون الكلام بقى اللي بيظهر عليهم اللي هو الفئة المؤمنة على طول بترصده وبتقول إن الكلام ده بيصدر من فئة منافقة. يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم. وبشكل واضح بقى يا جماعة، بشكل واضح جدا، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. فالمؤمن عرف خلاص الله عز وجل مطلع على صدره وعلى فكره وعلى الخواطر اللي جواه، وهيمحص الإنسان ويختبره اختبار شديد جدا عشان تظهر كل علامات النفاق والكلمات اللي بتطلع من المنافقين، كل ده يظهر ويطلع على السطح، فتبدأ الشخصية المؤمنة تتقي هذا الكلام وتوقف الفتنة في مهدها فعلا. شايفين يا جماعة ازاي سورة آل عمران بتحصن الفئة المؤمنة والدولة المسلمة بالكامل من الفتن؟ شيء مهول طوال الصورة، فتن فتن فتن، إرشادات ازاي تحمي نفسك، حاسب من هنا، ما تتخذش أولياء، غير علاقتك الاجتماعية، غير كل شيء بيتغير علشان تقدر تواجه كمية الفتن المهولة اللي في سورة آل عمران. وشايفين يا جماعة النسق بمنتهى الوضوح بقى، يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. يبقى أنت لما أقول لك آيات النفاق ولما أقول لك كلام المنافقين يبقى أنت ما تعملش زي المنافقين، ما تكونش زي هؤلاء اللي قالوا ده الناس دي لو كانوا هنا ما طلعوش للحرب ما كانوش ماتوا، يلا بقى. الكلام ده كلام قصده تدمير المجتمع الإسلامي من الداخل. يبقى أنتوا يا فئة يا مؤمنة الكلام ده ما يتقالش، الصفات دي ما تظهرش عليكم. وشايفين يا جماعة ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. يا سلام يا جماعة، شايفين فئة بتهرب من القتال عشان تنجو بنفسها فقلبها يتملي حسرة. وشايفين في الآية 151 فئة في منتهى القوة بتقابل الفئة المؤمنة وبتحارب الفئة المؤمنة ويلقى في قلوبهم الرعب. ونرجع للآية 126 وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. إيه يا جماعة الروعة دي؟ إيه التحكم الكامل ده؟ الله عز وجل بيبين إن في القتال هتحارب وتواجه الفئة الكافرة وهتموت، الله عز وجل يرسل الاطمئنان في قلبك. طب تهرب من القتال، الله عز وجل يجعل ذلك حسرة في قلوبهم. طيب تواجه الفئة المؤمنة وتظن ان انت اقوى منهم وعندك قوة وعتاد واسلحة، سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب. ايه التحكم الكامل ده يا جماعة؟ شايفين الحفاظ على النفسية المؤمنة امام هذه الفتن الرهيبة، وان يشوف الامور على حقيقتها ويشوف الاحداث على حقيقتها وتحكم الله عز وجل الكامل في كل الامور، فتهدأ النفسية وتؤمن بالله عز وجل وتعلم ان النجاة في الايمان وان الهدى في الايمان وان الطريق المستقيم هو مع الله عز وجل ومع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد كده تاني الحديث عن القلب، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر. شايفين يا جماعه الاهتمام بالمجتمع الاسلامي بقى؟ عفو ورحمه
ولين في القلب واستغفار للناس ومشاورة في الأمر، توكل من نفسية المسلمة على الله، فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. وتكمل الآيات ونوصل عند الآية 167 تاني، وليعلم الذين نافقوا. شايفين يا جماعة بقى إظهار الفئة المنافقة عمل إزاي؟ وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. شايفين يا جماعة بقى؟ شايفين التوضيح يا جماعة؟ شايفين إذا كان في فئة منافقة في المجتمع الله عز وجل بيبين لك كلامهم عامل إزاي، كل شيء في منتهى الوضوح عشان تقدر الفئة المؤمنة بمنتهى السهولة ترصدهم. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. وهنا يا جماعة لازم نقف وقفة عند آيات جميلة جدا. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح، وبعدين تاني الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. هنا حصل ارتقاء رهيب جدا. فاكرين واحنا بنقول ان بيحصل طول الصورة ارتقاء من الفئة المؤمنة طول ما هي بتتعلم، طول ما هي بتسترشد بآيات ربنا سبحانه وتعالى، بتتعلم من الآيات، بتعلم الفتن وطرق الوقاية من هذه الفتن، بترتقي الفئة المؤمنة. شايفين هنا يا جماعة الفئة المؤمنة بيقال ليها الناس جمعوا ليكم خافوا بقى فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. ونشوف الفرق ما بين هذه الآية والتدرج اللي كان قبل كده حصل إزاي. فتلاقي مثلا في الآية 111 وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار، يبقى دي بداية القتال اهو، بداية المواجهة. لو قابلوكم في القتال هيهربوا منكم. وبعد كده أحد والفتنة الكبيرة جدا اللي حصلت في أحد واهتزاز نفسية المؤمنين وزعلهم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن هم هربوا وسابوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقاتل مع عدد قليل جدا من الصحابة. وبعد كده في الآية 154 ظهر القتال كإظهار للفئة المنافقة وابتلاء لتمحيص ما في الصدور وما في القلوب. فتعلمت الفئة المؤمنة من كل هذه الآيات وكل هذا التدرج في السورة عشان توصل في الآية 173 الفئة المؤمنة دي برد فعلها فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وبالحق